اليوم جبت لكم كيكة الاشوار اللي راهي تراند، تجي بنينه وخفيفة وزاكيه بحبه تاع البيض ووحده crème dessert تاع الفراك وحنا درناها. ديروا لها حفظ باش تعاودوا تولوا ليها. في ال hachoir ديالي درت حبه بيض، علبة crème dessert، بنفس العلبة درت علبة سكر، علبة زيت وعلبة حليب. زدت لهم زوج مغارف تاع كاكاو، تلت علب تاع فرينه وكيس تاع خميره الحلويات، وعاود حركتهم bien بال hachoir. بعد ما حركتهم bien تحصلوا على الخليط ديالكم. زيدوا لهم النص علبة تاع الماء يكون دافي وزيدوا حركوهم مليح بال hachoir. جبت ال moule ديالي ورحت درتها الطيب، وكي كانت الطيب درت كاس تاع حليب، زدت له زوج مغارف صغار تاع كاكاو وحركتهم مليح. كي خرجت الكيكه ديالي وطابت، شوفوا لي الجمال، شوفوا شحال جات طالعه وشابه وبحبه تاع البيض برك. درت لها تقابي بال cure-dent وشربتها، ورحت درت لها الطبقة الاخيرة sauce chocolat ديالي اللي ذوبت une tablette تاع شوكولا وزدت لها علبة تاع crème dessert ودرتهم كطبقه اخيرة، وجات بزاف شابه. اذا عجبتكم الوصفة خلوا لي j'aime، commentaire، explore و abonnez وروحوا الانستغرام، ويعطيكم الصحة كي شفتوا la vidéo وكملتوها حتى لهنا. سلام.